فطاير عاديه وبسيطه وسهله جدا، بتتعمل من الجلاش والحشوات بتاعتها ممكن تبقى من الحاجات برضو اللي موجوده في البيت. عندك صينيه بسبوسه وفضل منها حته كده هنركنها على جنب ونعمل منها صنف حلو جديد. عندي صينيه كنافه عملتها فضل منها حته صغيره كده ومش عارفه العيال مثلا نشفت العيال مش هياكلوها، يبقى انا هوظفها في صنف حلو ومختلف تماما. كل اللي محتاجاه جلاش سواء لفتين او ثلاثه او لفه واحده زي ما انت عايزه، محتاجه قشطه اللي احنا بنعملها اللي بنحشي بيها الحلويات وتكون بارده بالشكل ده كده. هنزل لكم المقادير بتاعتها بس انا محتاجه ان هي تكون بارده وتكون كده شايفين كده وشايفين انا عامله عليها ايه، قافلاها بكيس ثلاجه على الوش، يعني مش ان انا سبتها تنشف وخلاص، لا ده انا بعد ما بردت كمان رحت عامله كده. لازم الكيس الثلاجه يبقى ملامس الوش بتاعها، ليه؟ علشان ما تنشفش مني وتشقق وتبدا بعد كده لما اجي احشي بيها الحلو بتاعنا تبقى عامله طبقه كده حلو يعني مش حلوه وتبقى ناشفه. طيب بحشي بيها ايه القشطه الكدابه ديت؟ بحشي بيها الجلاش، بحشي بيها الفطار بتاعتنا النهارده، ممكن احشي بيها كنافه، ممكن احشي بيها بسبوسه، ايا كان، ما بيبقاش داخلها سكر، ميه ولبن ونشا بس. تطلع بالشكل اللي انتم شايفينه ده كده ولازم تبقى تقيله علشان تتساب تبرد وتديني النتيجه اللي انا عايزاها. محتاجه كمان النهارده ايه في الحشوات؟ اللي هي الحاجات التقليديه قوي. احنا قلنا الحاجه كلها على قد ايدينا، فمدخله زبيب، جوز هند، سوداني بس. ولا فستق ولا مصدق ولا بندق ولا اي حاجه. اهو. حاجات كلها على قد ايدينا. البسبوسه والكنافه ممكن تكون انت عاملاهم واعملي صينيه صغننه كده، بعديها بيومين ثلاثه شيليها في الثلاجه مش هتقول لك لا. بعديها بيومين ثلاثه تروحي عامله صنف الحلو. عندك بالليل كده هوت عندك مثلا ما فيش اكل في البيت، ممكن ان احنا نشيل الحوادق دي وبنفس الطريقه بتاعت الجلاش هنعمل حادق. بيضتين كده هوت مع حبه بسطرمه مع حبه زيتون، شويه لانشون في الثلاجه، قطعيهم كلهم مكعبات صغيره وتحشي بيهم الحادق بدل الحلو. يبقى برضه عملنا عشاء على قد ايدينا وسهل جدا وبسيط. طيب مقاديرنا هتنزل على الشاشه، والمقادير لما تنزل انا حاطه على النار طاستين علشان اشتغل فيهم ويبقى يديني الكميه اسرع واكتر كمان. طيب عندي لفه جلاش، مقاديرنا بتقول ايه؟ مقاديرنا بتقول ان احنا عندنا لفتين جلاش، هنورق بزبده او سمنه او زبده وزيت او سمنه وزيت زي ما انت عايزه. معايا كمان الحشوه بتاعتنا قشطه كدابه، بسبوسه جاهزه موجوده عندنا، كنافه جاهزه احنا عاملينها، فول سوداني على حبه جوز هند على حبه زبيب، مش عايزه اكتر من كده. طيب طول ما احنا شغالين كل اللي انا محتاجاه من حضرتك ان انت تعملي ايه؟ فوطه جنبك او الورقه اللي هي بيجيب فيها لفه الجلاش وتكون ملفوف فيها الجلاش نفسه. ليه؟ علشان ما ينشفش مني، لان الجو لسه برد وممكن الجلاش ينشف معايا بكل سهوله، ولو نشف هيكسر وانا مش عايزاه بصراحه يكسر معايا. طيب ادي هتنزل معانا دلوقتي مقادير القشطه الكدابه، والمقادير بتاعتها بتقول ان احنا معانا ايه؟ معانا 3 لتر ايه 3 لتر حليب دي؟ معانا نص لتر حليب، ومعانا 4 معالق كبار من النشا، ومعانا 3 معالق كبار من السكر. لا هنشيل السكر يا رغده، هي ما فيهاش سكر خالص. ومعلقتين كبار من القشطه لو موجودين، مش موجودين برضو مش هنستخدمه، مش شرط خالص. ميه حليب، يعني ممكن تعملي نص لتر حليب ده ربع ميه وربع حليب، ممكن تحطي نص لتر حليب ونص لتر ميه لو انت عايزه كميه اكبر. طيب بصوا كده معايا، بنحطهم على البارد، بنقلبهم مع بعض، وبرجع بعد كده ارفعهم على النار. بصوا بقى كده، ادي الجلاش بتاعنا اهو، هاخد منه كده ادي اول ورقتين وهروح دهناهم بالسمنه او بزبده وزيت على حسب ما انت عايزه، اللي انت عايزاه اعمليه علشان بس ايه يديني ايه توريقه كده ما يبقاش معجن من جوه بالشكل ده كده. المنظر ده عملت ورقتين، هرجع احط ورقتين كمان، والدهان هيكون بين كل ورقتين بالشكل ده كده. ليه؟ علشان تبقى محمله معايا. هاجي في النص بتاع الجلاش كده بس هغطيه كده علشان ما ينشفش مني ما يكسرش. جمل انا سامعاك بس صوتك بعيد قوي واطي، صوتك يعني انا سامعه انت بتتكلم بس مش عارفه بتقول ايه. بصوا كده، اروح واخده كده حته من القشطه في النص وابدا ان انا في نص الورقه، وابدا ان انا بالراحه خالص كده علشان ما تقطعش مني،
بعمل زي قاعده كده اهي. اجي بعد كده انا عشان ايديا ما تتبهدلش، اروح ماسكه حته كنافه حطاها على القشطه اللي قدام حضراتكم دي، وابدا ان انا اجمع عليها بواقي اللي فاضل من ورقه الجلاش. بمعنى ايه؟ بمعنى ان انا هعملها مربعه، هعمل فطيره مربعه، وهوريكم دلوقتي هتتعمل ازاي. اهو امسك كده مثلا، بصوا بالشكل ده، دهنت الجوانب بس والحشوه هي اللي في الارض. هبدا ان انا اروح عامله كده، واروح عامله ده كده. بصوا انا جبت المدهون ده على اللي مش مدهون هنا، واروح عامله كده دهنه بسيطه خالص اهي. لا مش دلوقتي، بالمنظر ده كده، واروح جايبه دي كده، واروح جايبه اهي هنا مدهونه هتنزل على الساده الناحيه دي اهي. الطاسه عندي سخنه، هحط فيها حاجه، هعمل كده دهنه بسيطه خالص كده من السمنه او الايه او الزبده والزيت اللي انا بشتغل بيه. وادام الطاسه عندي سخنت بالشكل ده كده، هروح عامله ايه؟ هروح موطيه النار عليها. ليه؟ علشان انا عايزه الجلاش لما ينزل يستوي معايا بالراحه، مش مجرد ما انزله يروح اهو بس يروح واخد الشكل وخلاص. نخلي بالنا بقى دقيقه كده او اقل من دقيقتين، واروح قلبان الناحيه التانيه. وعلى ما يتعمل معايا تعالوا نعمل واحده كمان، ناخد ورقتين نبدا ان احنا ندهن، علشان هحط عليهم ورقتين كمان. طيب نونا، لو انا مش عايزه اعمل الفطاير دي حلوه وعايزه اعملها حدا، اعمل ايه؟ نفس النظام، الحشوه اللي احنا عملناها دلوقتي بالبسبوسه والقشطه هتغيريها. بمعنى ايه؟ عايزه بقى تحطي زي ما قلت لك بسطرمه وبيض، عايزه تحطي مثلا لانش وجبن، زي ما انت عايزه، اللي انت عايزاه اعمليه. حطينا القشطه وادي الكنافه، عايزه تحطي واحده ميكس كنافه مع بسبوسه ما عنديش اي مشكله اهي. نعمل كده، بصي يا جمل الفطيره اللي على النار احنا قلبناها واحنا بنتكلم، بصوا المنظر عامل ازاي، شايفين المنظر ما شاء الله عليه. عملناه من ناحيتين ورحت موقفاها على الحرف بتاعها كده عشان تتحمر كمان من ناحيه دي، الف وارجع اوقف من الناحيه دي كده عشان تتحمر من جنب الناحيه دي، شايفين المنظر بتاعها عامل ازاي ما شاء الله عليها. ارجع بقى اعمل كده، اسهل من كده مفيش. نيجي للتانيه اهي اللي عملناها بسبوسه مع كنافه، اقفل كده واروح جايبه دي الناحيه دي وانزلها على الطبقه المفتوحه، يعني على الجزء المفتوح، اروح عامله كده ومنزله بيها على الطاسه. بسم الله تستوي معانا براحتها، بتفضلي تعملي كده لحد ما بتخلصي الكميه كلها. تخلص معاكي الكميه كلها ورقتين ورقتين، بين كل ورقتين تدهني يا اما سمنه يا اما زبده وزيت. طب نونا انا ما بحبش القشطه دي ومش عايزه اعملها، وفي نفس الوقت عايزه مثلا احشيها بسبوسه وكنافه، بس ما عنديش اي مشكله، هنعمل لك واحده دلوقتي كده من غير القشطه. ممكن نعمل قشطه وعليها مكسرات بس زي ما انتوا عايزين. طريقه تعملوا بيها صنف حلو. طبعا شادي خد الباقي بره هو وشيف محمود يعملوه، علشان اكمل باقي المقادير بتاعتنا. انا اوريكم بس اهم حاجه، الفكره عندي نحشي حادق، نحشي حلو ما عنديش اي مشكله، هيطلع بالشكل ده كده. الحشوه موجوده عندنا في البيت، مش عايزه تحطي مثلا بسبوسه وكنافه، حطي القشطه بس وعليها حبه سوداني وحبه زبيب وجوز هند، ايا كان اللي انت عايزاه من صنف جلاش او من لفه جلاش، هتعملي احلى صنف حلو بطريقه حلوه جدا، مقرمش من بره زي ما انتم سامعين صوت القرمشه كده، ومن جوه طري مع الحشوه بتاعته، هيطلع في منتهى الجمال. صحتين وعافيه على قلبك.
الفطير اللي عملناه في اول الحلقه اللي هو حشيناه قشطه كدابه وخليت شادي عمله، زي ما قلت لكم عندنا اي نوع من انواع الصوصات اشتغلي بيه زيني بيه. بسم الله. ده صوص كراميل اهو، نيجي مثلا على التانيه صوص شوكولاته. تالت حاجه صوص فراول. ايه بالشكل ده كده. تعالوا نعمل الاخرانيه دي لوحدها، دي صوص كراميل، ونعملها التالت. بالشكل ده كده. بلا صوص الفراوله عشان ايه سايح خالص. بس كده، مش عايزه اكتر من كده.